deuxième exemple, il crée un programme qui demande de saisir un entier n et qui affiche n factoriel. Bien sûr, شنو كنعني ب n factoriel. Donc, programme ديالنا هذا هو هذا. Donc, غندير لكم هنا ككومونتير. Par exemple, en général, فاش كنقول مثلا n factoriel, راه هي tout simplement هي n وكنضربها في n moins 1 n moins 1 وكنضربها كذلك في n moins 2 etc. Donc n moins 2 et bien sûr ici moins et bien sûr كنبقاو غادي jusqu'à bien sûr fois 2 fois 1 etc. يعني tout simplement par exemple 5 factoriel هي tout simplement هي 5 fois 4 fois 3 fois 2 fois 1 يعني tout simplement عطيك 120. اوكي bien لا ميم مانيير يعني tout simplement انا غنطلب من اليوتيليزاتور يسيزي ليا واحد الاونتي ان وانا نعطيه ان فاكتوريال. متفقين بيان؟ دونك باغ اكزومبل هنا غنبداو بيان سور ديكلاراسيون انت وبيان سور شنو مال هاد ان خصو يكون بوزيتيف. اوكي bien دونك بيان سور غنسميه ان نديكلاري. دونك هنا بيان سور غنطلب من اليوتيليزاتور يعطيني واحد الان بوزيتيف بيان سور يعني سي اوت. غنعطيكم واحد الحاجه مهمه من بعد. متفقين bien دونك saisir un entier positif. Bien. Donc, point virgule, cn, et bien sûr, غنخزنو في n. Point virgule. متفقين؟ très bien. أنا bien sûr, par exemple, l'utilisateur ما بغاش يعطيني بغا يجربني. عطاني واحد الأونتي ولكن ماشي بوزيتيف، عطاني نيجاتيف. دونك في هذه الحالة عندي بروبليم، يعني ما نقدرش نحسب شي حاجة الفاكتوريال ديال شي حاجة نيجاتيف، خاص هذا يكون بوزيتيف باش نقدر نحسب ليه الفاكتوريال. امبوسيبل نحسب الفاكتوريال ديال شي حاجة نيجاتيف. دونك هذاك الشيء علاش كنديرو واحد تيست ديالي اولا واحد الميثود اللي تسمى لا غارونتي. يعني لا غارونتي تو سامبلومون كتاكد بان داكشي اللي بغيتي فغي، ما عطاش لك فغي غتبقى تعاود لي نفس الميساج. يعني كنستعملو دو بيان سور كنديرو وسط دو يعني بلوك دانسكريبسيون. وبيان سور هنا وايل بيان سور لي بارونتيز لي بوان فيرغول دائما تكتبوه عافاكم. بيان سور الكونديسيون كندير العكس، حنا بغيتو مثلا بوزيتيف غنقول لي الا كان نيجاتيف بقى تعاود لي نفس الجمله. يعني انا غندير ليه ان انفيريور ستريكتومون ا زيرو، الا كان نيجاتيف ستريكتومون غيبقى يعاود لي نفس الجمله باش اكزيكوتي باش تفهموا بيان سور كيفاش غيخدم ليا الدوايل. اوكي بيان سور هذا كيتسمى لا غارونتي. بيان دونك انا حيدو هادي. دونك عطاني قال لك سيزير ان اونتي بوزيتيف، انا عطيتو موان 5. شنو غيبقى؟ نفس الميساج موان 8 موان 4 موان 1 غيبقى يعطيني نفس الميساج. يعني ما غيحبسش ما حد دينا كنعطيه في نيجاتيف هو كيعطيني نفس الميساج. دونك اين فوا غنعطيه واحد الميساج اولا واحد النوت اولا واحد لونتي اللي غيكون بوزيتيف حتى هي دونك كيقبلو. متفقين؟ تري يعني الدور ديال هذا انه ما كيقبلش اي حاجه كتبتيها ليه، كيقبل هذاك الشيء اللي بغا. متفقين؟ عطيتيه بوزيتيف خاصو يعطيك بوزيتيف. متفقين؟ دابا عاد بيان سور غادي نحسبوا بيان سور الفاكتوريال. باغ اكزومبل ندير هنا واحد الفاريابل اخر اللي غنسميه اف، يعني هو اللي غندير بيان سور الفاكتوريال ديالو. تري بيان. اولا تو سامبلومون نقدر نفس الشيء نقدر نستعمل البوكل. اوكي نقدر نستعمل البوكل و ميم طون ندير وي نستعمل البوكل دونك نحاول نعطيكم هاد الميثود عاد نعطيكم الميثود الاخر. متفقين؟ بغيت بيان سور نعطيكم الماكسيموم ديال لي ميثود باش تعرفوا يعني اي حاجه. متفقين؟ فور هنا انت اي ايكال زيرو اولا بيان سور ما نبداش من زيرو ما نبدا من متفقين؟ بوان فيرغول ردوا البال هنا بيان سور الاشياء اللي كنكتب هنا كيكون بيان سور مفصولين بوان فيرغول. اتونسيون ماشي فيرغول مي بوان فيرغول في البوكل فور. متفقين؟ اي بيان سور غيكون هنا اي انفيريور و ايكال بوند ان. متفقين؟ اي بيان سور بوان فيرغول اي بليس. متفقين؟ دونك لاحظوا معايا مزيان هنا اف غنعطيه لينيسياليزاسيون ديالها واحد. علاش واحد؟ حيت بيان سور غيكون عندي برودوي دونك نعطيه واحد. متفقين؟ دونك شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غندير بلا ما ندير لي زاكولات باسكو غتكون عندي اون انستركسيون. غندير اف غوسوا، شوف معايا مزيان، اف فوا اي. متفقين؟ فوا اي
مي اتونسيون راه بديت من واحد متفقين. يعني سامبلومون غدير لك واحد بيان سور اكس تساوي واحد، يعني اف كتساوي واحد في واحد متفقين. اف فوا بوتيت اف فوا اف اوكي بيان اكسيتيرا. دونك بيان سور غيدور البوكل غتولي ايكالا 2 دونك غتولي 1 فوا 2 متفقين. دونك غتولي 1 فوا 2 اكسيتيرا غيولي 3 اكسيتيرا متفقين. دونك بحال هكا غيبقى يخدم لك. اولا تو سامبلومون نقدر ندير بيان سور كوم سا، نقدر ندير اف فوا ايكال اي. بيان سور ندير هادي ولا هادي بحال بحال متفقين. هادي راها بحالها بحال هادي تري بيان صاي. دونك هكا حصلت على الفاكتوريال. دونك بيان سور غنقول ليه سي اوت بيان سور نكتب لي ان فاكتوريال ايكال بيان سور هنا غندير لي بيان سور هو هاد بوتيت اف اي بيان سور انتر. دونك نديرو ليكزيكسيون باش نشوفو هادشي واش صحيح. يا دونك سيزير ان اونتي بوزيتيف نعطي مثلا 5 دونك نورمالمون هي 120 بيان تري بيان. دونك هادشي فري. باغ اكزومبل هنا بيان سور بغيت نبقى يكتب لي ان فاكتوريال مي يكتب لي 5 فاكتوريال تو سامبلومون غنجي هنا وقبل من هادي نحيد هادي وغندير لي تو سامبلومون هنا قبل غنكتب ليه ان. دونك ليكزيكسيون دونك 5 بيان سور 5 فاكتوريال ايكال 120 تري بيان. نعطيو مثلا باغ اكزومبل 4 نورمالمون 4 هي 24 على ما كنعتقد اوكي 4 فاكتوريال وي دونك 4 فاكتوريال دونك هي 24 تري بيان. دونك البروغرام خدام مزيان. دابا دوزيام ميثود دوزيام ميثود فاسيل. دونك خلي هذاك كومونتير نخلي لكم باش تبقاو تشوفوا. دونك شنو غادي ندير تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان. غندير هاد اف مثلا هذا ها هو بيان هنا غندير فور اولا بكل بساطه يعني غندير بالعكس يعني بلا ما نحتاج هاد الاف متفقين. هاد الاف ما نحتاجوش هي نورمالمون ضروري غتحتاج متفقين ضروري غتحتاجو. دونك هاداك الشيء علاش بيان سور دونك غنخليو غنعطيكم ميثود الاخر. يعني هذاك الشيء اللي قلت لكم بيان سور بالنسبه فاش كيكون لو با نيجاتيف يعني فاش كيكون لو با نيجاتيف يعني كيرجع بالورا متفقين. يعني هنا غنبدا انت اي reçoit grande N ok point virgule et خصو يكون بيان سور في هاد الحالة supérieur à quoi à 1 supérieur ou égal à 1 متفقين. et bien sûr point virgule وهنا كندير i moins moins i moins moins tout simplement راه هي i reçoit i moins 1 متفقين. يعني لو با في هاد الحالة هو moins 1 هنا ها يكتب لكم هنا i moins moins راه هي i reçoit اي موزة. بيان سور كنت عطلت شويه ولكن كنحاول نعطيكم الماكسيموم اوكي. مبغيتش يعني نعطيكم غير شي حوايج اللي بساط اوكي. نعطيكم يعني داكشي باش يعني اي حاجه تضبطوها متفقين. تري تري دونك اي صاي. دونك ليكزيكسي بيان سور تو سامبلومون غندير بيان سور اف في هاد الحاله بيان سور تو سامبلومون غندير ايطوال سوا بيان سور كوا اي اوكي بيان بوان فيرغول. دونك لا ميم مانيير غير هنا بدا لي من الصغير فيغ الكبير يعني بدا لي من واحد وعاد مشى لي الان. هنا لا غيبدا لي من ان وغيهبط لي الواحد متفقين حيت هاد اي موان يعني تو سامبلومون كيبدا ينقص لي متفقين. غيبدا من ان يعني غيولي عاوتاني ان موازا اكسيتيرا يعني نفس هادشي اللي درت لكم في لا ديفينيسيون متفقين. هادشي اللي درت لكم في لا ديفينيسيون يعني ندير ليكزيكسيون دونك 5 فاكتوريال دونك 120 تري بيان متفقين.